مرحبا، حزروا شو صار؟ رفقاتي التنتين نجحوا فحص سواقة بنفس اليوم. قلت لحالي يا بنت قومي يلا ساوي لك كيكة وخدي لهم اياها وروحي باركي لهم شخصيا. بتعرفوا لهذا الكيك اللي انا اصلا ما بينجح معي غيره، ابو 5 بيضات وظرف فانيليا وبرشة برتقانة وكاسة زيت وكاستين طحين وهدول القصص كلها موجود عندي على الصفحة. يعني إيه، هذا الكيك الوحيد اللي بينجح معي، بس هالمرة بدي احشيه بالاناناس، ما بدي احشيه بالموز، او بدي غير شكل يعني على السريع. ماريا اجت ساعدتني الله يرضى عليها مشان نخلص بسرعة ونروح. خفقته هيك على السريع وحطيته بالفرن عبال ما أولادي يجهزوا حالهم يعني. وبعدين تذكرت شغلة، إنه مطلوب يكون الكيك مبين إنه خرج سواقة يعني، فابني عنده هي اللعبة، هي مثل سجادة صغيرة وفيها سيارات كتير وحاطين لهم هيك إشارات يعني، فقلت لحالي لحتى استفيد منهم لزقتهم فيهم إشارات مرور وسرعات وهيك أشياء، لأنه اللي كنت عم بستخدمهم قبل ما بعرف وينهم، ما بعرف وين راحوا. المهم على السريع هيك بعد ما صار الكيك خليته يبرد شوي، وبعدين حطيت له كريمة وكتبت لهم بالنوتيلا مبارك الشهادة. رفقاتي التنتين نور وبتول نجحوا بنفس اليوم، تخيلوا الحمد لله. فزينته هيك بإشارات المرور هيك كمان مشان يبين يعني شي هيك إنه جديد وخطير يعني. وحطيت على دايرة شوكولا وحطيته هيك، سكرت عليه وأخدته انشال معي الحمد لله. وكان الجو كتير كتير برد يعني، عادي حتى لو مشينا فيه بالسيارة شي ساعة ما راح يصير له شي. راح أورجيكم هلأ كيف من جوا. هي لما وصلنا وقطعت لهم اياه هيك، شوفوا من جوا شوية فريز وأناناس وهيك من جوا طلع بشهي بشهي الحمد لله، عجبهم كتير وأكلناه وفرحنا وانبسطنا.